هذا جسر الفتحة، وهذا الجسر الحكومي، جسر الحكومي ما احنا مصلحة. وهذا الجسير حاليا كل اللي يعبر من هاي الصفحة ياخذ 5000، وترجع عليه من وراء ساعة ياخذ 5000. هالدولة لها علم بهذا الشيء. هذا جسر الفتحة، يقول واحد مأجره مسويه على حسابه يستثمر به، يربط البيجي. وش اسمه دربان، هاي شو اسمه الفتحة. والفتحة، وهذا الجسر الرئيسي ما حد يسويه، وهذا على اساس مستثمر يسمونه بخيري. يا محافظ صلاح الدين. شوف هذا. يا سيادة رئيس الوزراء، اذاعة دجلة. شوف شوف. الاتجاه. هذا الكشك منه، شوف شوف شوف. إيه. شوف هاي المدخل منه. ما هذا المدخل ما يطوب اذا ما ياخذ 5000. الجسر وترجع ياخذ منك 5. ايش قد؟ 5000 دينار. بس تعبر ترجع. بس تعبر وترجع ياخذ 5 بالراحة و5 بالجيه. عجيب. 5000 دينار هذا. وهذا الكشيك نقول له المن هذا حكومي واهلي، يقول اهلي. يعني معقولة الدولة هذا الشخص. تريدون هسه وقف هاي السيارة جد راح ياخذ منها 5. هاي هسه وقفت 5000. معقولة يا سيدة رئيس الوزراء؟ يعني الدولة ما عندها تسوي لها جسر، مواطن يسوي جسر ويسلبون بالناس 5000 5000. والله عيب على الدولة، عيب على الحكومة. يا رئيس الوزراء تعالوا شوف بعينك القنوات الفضائية، تعالوا شوفوا بعينكم. شوف هسه هذا راح يدفع 5، هذا هذا 5000. اي. يدفع 5 يلا يطب للجسر. كمل كمل. يدفع 5000 يلا يعبر الجسر. والله شنو هذا الجسر اهلي؟ زين شنو اهلي؟ والحكومة وين؟ لعد الكائنات وين؟ والمحافظ وين؟ والدنيا وينها؟ شنو 5000 يعبر الجسر؟ يعني هاي حكومة بالله عليكم؟